بصمة شباب، بصمة شباب، بصمة شباب. يوم عاشوراء يوم نجى الله فيه موسى وقومه من فرعون، وأغرق طاغية من طغاة الأرض فرعون وجنوده. فصام موسى عليه السلام هذا اليوم 10 من محرم. قالت عائشة رضي الله عنها: كان يوم عاشوراء تصومه قريش في الجاهلية، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصومه، فلما قدم المدينة صامه وأمر بصيامه، فلما فرض رمضان ترك يوم عاشوراء، فمن شاء صامه ومن شاء تركه. وحين قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة رأى اليهود تصوم يوم عاشوراء، فقال: ما هذا؟ قالوا: هذا يوم صالح نجى الله فيه بني إسرائيل من عدوهم فصامه موسى. قال صلى الله عليه وسلم: فأنا أحق بموسى منكم، فصامه وأمر بصيامه. وأمر النبي صلى الله عليه وسلم بمخالفتهم بصيام اليوم 9 مع 10. قال صلى الله عليه وسلم: لئن بقيت إلى قابل لأصومن 9. وصيام يوم عاشوراء يكفر ذنوب سنة كاملة. قال صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله، وذلك فضل لا ينبغي التفريط فيه. هذا والله أعلم.